سامية وعليكم السلام. داكوغ يلا نبداو ان شاء الله. اول نقرا لكم التكست ديال الاولانيه حيت ما عنديش دابا ورقه. نتوما راه جو كخوا عندكم التكست، انا غنقراها من هنايا جو كخوا كتبان ليا. pour poursuivre ses études يعني باش يتبع الدراسه ديالو. لو ناراتور âgé de 15 ans يعني هاد الراوي العمر ديالو 15 سنه doit se rendre à Conakry. خاصو يمشي لكوناكري. شكون هي كوناكري؟ كابيتال دو لا غيني يعني عاصمه غينيا. à 600 km de son village natal يعني كتبعد على 600 كيلومتر على الفيلاج القريه فين تزاد هويا. انتبهوا فيلاج ناتال هي مسقط الراس، هي المدينه اللي تولدتي فيها. Après avoir fait ses adieux aux gens du village, من بعد ما دار الوداع الاخير مع الناس ديال القريه، il retourne auprès de sa mère كيرجع عند مو للدار. alors quand je revins هنا كيحكي هويا هذاك لو بتي. الا لاحظتوا داك لو بروميير باراغراف الطريقه باش مكتوبه ماشي بحال التكست. هذا كيتسمى ان شابو. ان شابو اللي كيعطينا مجموعه من المعلومات على المكان والزمان والشخصيه الرئيسيه وعلى القصه او الحدث اللي غادي يكون فيها. alors quand je revins près de ma mère يعني منين جيت حدا الام ديالي كو جو لا بيرسو اون لارم ومنين شفت فيها او شفت ليها عينيها فيهم الدموع devant mes bagages منين شفت بانها كتبكي قدام الباجاج ديالي je me mis à pleurer à mon tour حتى انا وليت كنبكي بحالها. je me jetais dans ses bras مشيت ترميت على الذراع ديالها et je l'ai traîné يعني عنقتها. داكو ولاحظتوا جو لي تريني كاين فوق منها واحد صغيره يعني غنلقاو الشرح نتاعها في الاخر ديال التكست. اش قال لها؟ مير قالها كرياج يعني قلت امي وانا كنغوت. داكور جو لونطوندي سونغلوتي بقيت كنسمع انا منين امي معنقها كنسمعها كتبكي سونغلوتي كتبكي. جو سونتي سا بواترين دولوروزمون سو سولوفي كنحس بصدرها كيتهز بواحد الحرقه. داكور ويقول لها مير نو بلور با امي ما تبكيش. ديج اقول لها نو بلور با كنعاود نقول لها ما تبكيش. نو نو زيترينيم اون ديرنيير فوا بقينا معنقين بعضياتنا لاخر مره. اي جو ميلوانيي بريسك اون كورون وانا نبعد منها بحال كنجري. مي سور مي فرير سو شارج دي باجاج الاخوه ديالي البنات والخوتي الدراري تكلفوا بالباجاج. مون بير مافي رابيدمون روجوان الاب ديالي يعني سريعا خلط عليا. il m'a pris il m'avait pris la main وداك وشد ليا في يديا comme du temps où j'étais encore enfant بحال فاش كنت صغير. داكور جو رالونتي لو با بقيت كنبطئ من الخطوات ديالي. جيتي سون كوراج يعني كنت غادي بدون اي تشجيع يعني كنت يائس. جو سونغلوتي ايبردومون يعني حتى انا كنت نبكي بواحد الحرقه. allons mon petit قال لي با يلا ولدي ديتيل نيتو با غران غارسون قال لي واش انت ماشي زعما دري كبير زعما فهمتي كيحاول يصبرو. جو نيغي با بلو لوان ديتيل قال لي انا راه ما غنمشي حتى فين بعيد. نو زالون نو دير اديو ايسي قال لي انا ما غنمشي حتى فين قال لي غادي نقول لك بسلامه هنا في الدار. داكور يمكن نشوفها. قال لي غادي نقول لك بسلامه في الدار. فين فصلت et il ne convient pas que nous fondions en larmes à la gare. قال لي من الاحسن ماشي مزيانه ليا انا وياك نبقاو تنتباكاو في لاكار en présence de ses amis في الحضور ديال الاصدقاء ديالك. et puis je ne veux pas laisser ta mère seule en ce moment. وقال لي وثانيا ما يمكنش نخلي امك في هذه اللحظه بوحدها في الدار. Ta mère a beaucoup de peine قال لي الام ديالك حزينه بزاف. j'en ai beaucoup aussi قال لي حتى انايا حزين. nous avons tous beaucoup de peine قال لي حنا كاع في الدار كاملين عندنا كنحسوا بالحزن. mais nous devons nous montrer courageux ولكن خصنا نكونوا زعما شجعان. d'après Camara Lay ولا لاي l'enfant noir لاحظتوا بانه ملي كتشوفوا دابخي عقلوا ليها داك اللي كيتبعه هو اسم الكاتب. دابخي كامارا لاي الوغ كامارا لاي هو اسم الكاتب. منين يطلبوا منكم مثلا في الامتحان عطوني لو نون دو لوتور ما تكتبوش لهم دابخي هي ماشي مشكل ولكن الاحسن ما تكتبوهاش هي راهي من طرف. كامارا لاي هو الكاتب. لونفون نوار الطفل الاسود هو اسمه الكتاب. وكيف ما قلت لكم اخر حصه دائما لا سورس دو تكست مصدر نص يكون هو رقم 2 ودائما اسم الكاتب هو الاول. دابا غادي نمشيو نشوفوا لا كومبريهنسيون. الوغ نبداو بلا كومبريهنسيون. عندنا la première question complète le tableau suivant
عندنا سورس دو تكست. ها واش لاحظتوا اخر مره لقينا كتبوا لينا تيتر دو لوفر، اسم الكتاب، راه الاسئله كيتبدلوا. سورس دو تكست دابا اللي مطلوبه منا وراه بحال نفسها. سورس دو تكست عقلوا لها مزيان، راه هي مصدر النص، و اوتور دو تكست هو كاتب النص. وغادي ندير الوغ سورس دو تكست، نتوما راه عارفين اش مكتوب هنايا، اوتور دو تكست. الوغ سورس دو تكست هو لونفون نوار، داكوغ. وبالنسبه للكاتب كامارا لاي. واحد القضيه الله يخليكم، ملي كنتو كتكتبوا اسم الكاتب كتبوه كيف ما كاتبينو ليكم، سي ماجيسكول ال ماجيسكول، ما تكتبوش ليهم بينيسكول. شحال من واحد كيمشي كينسى راسو وتكتبوهم عاديين، الوغ كو ماشي، ما خصوش يكتبوا عادي. واحد الزرق ما عرفتش مشى ليا. داكوغ، نمشيو دابا لا كيسيون نيميرو 3 باردون 2. سمحوا لي على سميتو، راه ما لقيت سميتو. قال لك لو ناراتور ايتيل ان بيرسوناج دو ليستوار. قال لك واش الراوي هو من بين الشخصيات ديال النص؟ اش بان لكم نتوما، اي ولا لا؟ وي، وغتقولوا لهم وي. السؤال الاول راه غادي تكتبوا اول حاجه وي، بلا ما نكتبوا لو ناراتور ايتيل ان بيرسوناج دو تكست، نكتبوا غير وي ونديروها هكا. ولكن ما كملناش، قال لك غولوفي ان انديس كي لو مونتر، اعطيني دليل من النص اللي كيبين بانه الراوي من بين الشخصيات ديال النص. سهله، اي جمله فيها جو او مو او مون او مي او نو، هادو كاملو كيبين على الجواب ديالك بلا ما تجبد الجمله كامله. الدليل عندك هو هذا، يا اما تكتب لهم جو مو مون مي نو ولا موا، اي حاجه كتبين على ان الشخص كيهضر هو يا المتكلم كتجبدها لهم صافي. هذا هو الدليل اللي نقدروا نقول. دابا نمشيو لا كيسيون 3. جيسبر انكم تكونوا فهمتوا هاد الاولانيين. نشوف واش كاين شي تساؤل. كاين جوج استاذه، كاينين جوج العناوين، كاين عنوان ديال النص وعنوان اللي كيكون تحت. مي بغيت نعرف العنوان النص اللي فوق فين كيكتب، فين كيكتب، حيت ما كنشوفوش. سافو دير واخا نشوفوا حنايا فين هو العنوان ديال النص اللي قلتي. ها انت هنا ما كاين حتى شي عنوان. هما راه تيقولوا لكم، شوفي نقول لك، نهار الامتحان الا قال لك جبدي لي لو تيتر دو تكست، الا قال لك جبدوا لينا لو تيتر دو تكست، اذا عنوان النص يعني غتجبديها من الفوق، غادي يكون الفوق. اما الا قال لك جبدي لي لو تيتر دو لوفر، ماشي غير عنوان النص، اسم الكتاب، الا قال لك اسم الكتاب كتجبديه من التحت وكتلقايه هو الثاني. يا اما تنقولوا ليه اسم الكتاب او لا سورس دو تكست. صافي داكوغ. نمشيو دابا لا كيسيون 3. لا كيسيون 3 عندنا pourquoi le narrateur doit-il se rendre à Conakry. عقلوا ليها شنو هي se rendre، هي يمشي. علاش الراوي باغي يمشي لكوناكري؟ علاش؟ راه مكتوبه في لو شابو، الا لاحظتوها راه مكتوبه هنايا، ها هي مكتوبه هنا في سميتو في التكست، مكتوبه في الاول ديال التكست. ها هي pour poursuivre ses études. pour poursuivre هي اللي كاينه، ما كاينش جواب اخر. علاش باغي يمشي؟ باش يتبع الدراسه ديالو. وغادي ديروا كيسيون 3. الوغ بديت تكتبها نتايا، انا غنكتب مباشره الجواب. pour poursuivre ses études، هذا هو الجواب اللي عندنا. داكوغ، اللي كتب شي حاجه اخرى من غير هادي خطا. هذا هو الجواب اللي خصكم تكتبوا، pour poursuivre ses études. داكوغ، نمشيو نشوفوا الا كان شي سؤال. الوغ مزيان، برافو استاذه. فين حاطه هاد الجهوي اللي كتخدموا دابا؟ حاطه في لاباج ديالنا ديال الجروب ديال استعداد الامتحان الجهوي. داكوغ، مزيان. مزيان، متفائله بلي pour poursuivre ses études. نمشيو دابا نشوفوا ريبوندي باغ فري او فو. قال لك اسيدي لا مير اكومبان سون فيس ا لا غار. واش الام رافقت الابن؟ اشنو هي اكومباني؟ رافقته. عقلوا هاد الكلمات هادو، رافقته الى المحطه. بيان سور خطا، اذا قالوا غادي نقولوا فو.
ما رافقاتوش بقات في الدار. Alors c'est faux. La deuxième phrase. Le père conseille à son fils d'être courageux. قال لك الاب كينصح ولده باش يبقى شجاع. فري، لانه ماشي غير نصحو غير هو، راه نصح العائله كامله. قال لي نو دوفون اتر كوراجو، يعني حنا خصنا نكونوا كلنا شجعان. يعني بحال الطريقه غير مباشره تقول لي انت الاول حيت هو غيمشي للغربه. الوغ سي فري. داكور فوالا مزيان. جيسبر انكم تكونوا فهمتوا. وي فو اي فري. برافو برافو حسام، برافو المتفائله بالله. نمشيو دابا نشوفوا لا سانكيام كيستيون. قال لك لا سانكيام كيستيون. Quelles sont les deux raisons qui poussent le père à se séparer de son fils avant l'arrivée à la gare؟ قال لك شنو هما جوج الاسباب. غيزون هما الاسباب. شنو هما جوج ديال الاسباب اللي خلاو دفعوا الاب كيبوس لو بير، دفعوا الاب à se séparer de son fils، انه يتفرق مع ولده فين؟ avant l'arrivée à la gare، قبل ما يمشيو داك سميتو لاكار. حيت الاب تا هو ما بغاش يمشي مع ولده لاكار. علاش؟ جوج الاسباب راه قالهم ليه في النص. قال ليه ها نتوما الا شفتوا في الفقره الاخيره باديه، قال لي جو نيغي با بلو لوان، قال لي ما غنمشيش بعيد. قال لي نو زالون نو دير اديو ايسي، قال لي غادي نتفرقوا هنا. Il ne convient pas الاسباب. Il ne convient pas que nous fondions en larmes à la gare en présence de tes amis. قال لي ما خصكش تبقاو تتبكاو قدام صحابك. Et aussi, et puis je ne veux pas laisser ta mère tout seul en ce moment. قال لي ما بغيتش نخلي امك بوحدها في الدار هذه، في هذه الظرفيه هذه. اذا الاجوبه اللي عندنا كاينين جوج لي دو ريزون. شنو هما هاد لي دو ريزون؟ جوج اللي كاينين. حنا الا نتوما ما عرفتوش تقادوهم كيف ما نقادو انايا، كتبوهم كيف ما حطوهم لكم. نتوما اللي عندكم المهم تكتبوا ليهم. الجواب الاول هو il ne convient pas que nous fondions en larmes à la gare، هذا الجواب الاول. والثاني pardon il ne convient pas que nous fondions en larmes à la gare en présence de tes amis، هذه الجمله الاولى او السبب الاول. والسبب الثاني هي je ne veux pas laisser ta mère seule en ce moment. هادو كتبوهم هكا، ما عرفتوش كيف تصاوبوهم. انا غنصاوبهم لكم دابا. شنو هي لا بروميير ريزون؟ لا بروميير ريزون هي il ne فين هي؟ il ne convient pas pas qu'il fonde en larmes devant devant les amis du narrateur. هذا هو السبب الأول. والسبب الثاني il ne veut pas، هذا الأب، il ne veut pas laisser la mère du narrateur toute seule، يعني ما بغاش يخليها بوحدها en ce moment. alors toute seule en ce moment يعني في ديك اللحظه. كيف ما قلت لكم الا نتوما ما عرفتوش كيفاش تقادوهم بطريقتي، ديروهم كيف ما حطوهم لكم، حيت المهم بعدنا في هذا الامتحان الجهوي هو يكونوا صحيح 100%. داكوغ، ما كيهمش كيفاش جاوبتي. استاذه عفاك ممكن تعاودي تصيفطي لينا الرابط ديال الجروب ديال الواتساب. وي سميتك اي ترحب. راه فاطمه الزهراء راه قلت لكم الواتساب حاليا ما بقيناش كنخدموا فيه نهائيا. علاش؟ فقط كنرمي لهم سميتو الامتحان الجهوي اللي غنخدموا في اللايف، يعني ما غنفيدوك بولو في الواتساب. داكو وديجا عندنا حنا الجروب عامر. حنا دابا وليت كنخدم الخدمه كامله كنخدمها هنايا في اللايف ديال فيسبوك. داكو سيباراسيون اكرام سيباراسيون فاميليال. وي داكور. العنوان دابا نشوف، حطوا لي العناوين تاعكم كتبوهم لي نشوف اللي هو صحيح واللي هو خطا. الو بالنسبه لا كيسيون 6 هذا على حسب المصحح كيفاش غادي يقبلوا لكم. قالوا لكم شوازي ان تيتر بور سو تيكست. قال لك سيدي شوفوا هذه نحيدوها. الوغ السؤال السادس دوني ان تيتر او تيكست على حسب المصحح. انا بالنسبه ليا انا ما غاديش نقول لك انا سيباراسيون فاميليال، هي على حسب المصحح. انا بلاصتو ممكن نعطيك فيها نص نقطه. علاش؟
حيت انايا ماشي فراق عائلي، ماشي فيها طلاق ولا فيها شي مشكل. داكوغ اللي تقدري تقولي هو لو ديبار، بحال هكا لو ديبار، الرحيل. داكوغ لو ديبار نقدروا نقولوا مثلا عاوتاني لو ديبار بور لي زيتود، لو ديبار الرحيل للدراسه، لو ديبار بور لي زيتود. انايا ما غاديش نقول لكم واش داكشي عندكم خطا، عطا الله. انا بالضبط انا ما غنعطيش بزاف ديال الاجوبه، حيت كل استاذ وكل تلميذ كيفاش غادي يعطيني سميتو مومون دو سي با. وي فوالا. الوغ مزيان اكرام، حاولي انك جاتني ماشي هي هذيك المتفائله بالله. تري بيان. مومون دو سيبار، لا دو سيباراسيون صحيحه، يعني وقت الفراق كيف ما قالت. الوغ هكا تكتبيها سيباراسيون، مومون دو سيباراسيون. مزيان مومون دو سيباراسيون. نشوفوا الاجوبه الاخرى. لو مومون دي زاديو مزيان، فتوكل على الله مزيان. نشوفوا الاخرى ماشي مشكل. عبد الله حنان يلا كتقول لي فغي فو. فين حاطه؟ لا شفناهم هاد الاجوبه. داكوغ نشوفوا. المهم نتوما خليو لي التعليقات، خليو لي كومونتير في الواتساب، زعما في الفيسبوك في اللايف. ابخي انا غادي نجاوبكم على هذا العنوان هذا. كل واحد فيكم يحط لي العنوان ديالو وانا غنصح ليه واش صحيح ولا خطا. صافي. نمشيو دابا لا لونغ. جيسبر ان لا كومبريونسيون تكون عندكم صحيحه، لانه صراحه امتحان زوين ساهل عجبني انا بزاف. نشوفوا دابا لونغ رقم 2 لونغ. داكوغ. الوغ لونغ عندنا mettez le verbe. Mettez le verbe entre parenthèses au temps en mode qui convient. Si l'enfant avait du temps libre, il écrire à ses parents une fois par semaine. نشوفوا le verbe. الجمله اللي عندنا هنايا يعني باديه بسي، سي ديال لا كونديسيون. اذا نشوفوا القواعد ديال سي ونشوفوا اشنو فيهم، ونشوف لو فيرب اللي كيتبع السي اللي هو يا افي. نشوف لو فيرب افوار كيف ما قلت لكم دائما لوكسيليير غادي ردوا معاه على بال اللي يكون تابعوا بارتيسيب باسي. الو غادي نقلب غنلقى بان معاه ما كاين كاع حتى شي بارتيسيب باسي معاه. اذا افي بوحدو اللي كاين في الجمله. افي فاش مصرف في لامبارفي. وعندي واحد القاعده كتقول لي الا عندك سي بلس لامبارفي كيعطيك لو فيرب الاخر لو كونديسيونيل بريزون، وغنمشي لو فيرب اكريغ وغنصرفو في لو كونديسيونيل بريزون وسهل جدا. وغادي نقول écrire. عندنا il غادي ندير écrire. écrire غنحيد ديك او وغادي نضيف ليها اي تي على حساب il écrirait à ses parents. صافي. نشوفوا لا دوزيام فراز. relier les deux phrases suivantes de manière à exprimer la cause. قال لك غتربط بين هاد الجوج. la mère est triste, son fils est parti. غتربط بيناتهم بواحد الوسيله ديال لاكوز، يعني ما حددلكش واش سوبوردونو، يعني باش ما بغيتي عندكم باسكو بويسكو كار كوم فيكو. غير نتابعوا اللي بغى يدير ليا كوم ولا فيكو يرد البال. اول حاجه هنايا شنو خصنا نديرو؟ خصنا نقلبوا على الجمله بعدا اللي فيها لاكوز، واش لا بروميير ولا لا دوزيام. قال لك اسيدي الام حزينه، ها لا بروميير فراز. سون فيس اي بارتي، ابنها رحل ذهب. اذا هنا غنقولوا علاش ديك الام حزينه؟ لان الابن ديالها رحل. اذا سبب الحزن ديال الام هو رحيل الابن. اذا لا دوزيام فراز هي اللي فيها لا كوز. وانا غنعطيكم جوج الاحتمالات وانتم راه تقدروا ديروا اللي بغيتو. يا اما نمشي ساهل مع الحد كما تيقولوا. غادي نقولوا شنو هي الجمله؟ لا مير فين هي؟ لا مير اي تريست. لا مير اي تريست car ونحيد لا ماجيسكول car son fils est parti. هنا راه ممكن ندير حتى puisque، نقدر ندير حتى parce que. هادو هما اللي نقدر ندير هنايا. الا انا عندكم هاد باسكو ردوا لها البال، كاين اللي كيرسقها تيرسقها كامله، كاين اللي كيفرقها تيقلب باغ بوحدها وسو بوحدها. لا بارس مجموعه كو بوحدها. يا اما ندير هادو الا انا ستيت ندير مثلا كوم او vu que attendu que étant donné. قاعد تقولوا في راس الجمله شنو خصني ندير؟ فين كاينه الجمله اللي فيها لاكوز؟ هي هادي، راه هادي اللي غندير انا. اذا غنقلب الجمل وغادي نقول كوم
son fils est parti. واخا هي راه جات شويه ما جاتش صحيحه. Quand son fils est, comme son fils est parti, la mère est triste. تجي شويه بحال ثقيله. الوغ انا اللي كنصحكم مع الامتحان الجهوي، اذا لقيتوا الجمله اللي فيها لاكوز قبل ما تدخلوا لي على الاكسبرسيون هي الثانيه، من الاحسن بلا ما تبقى تتقلب دير هادو. الا مثلا عطاوها لك في الجهوي وكانت الجمله اللي فيها لاكوز هي الاولانيه، بلا ما تقلب دير غير هادو تيكونوا في راس الجمله، يعني سير مع الجمله ولعب لها كيف ما بغيتي، لعب معاها كيف ما بغيتي. داكوغ. الوغ نشوفوا دابا في توكل على الله. دائما اسم الكاتب تيكون هو اللي في ابخي، غالبا ماشي دائما، ولكن في الامتحانات الجهويه لحد الان داكشي اللي شفت دائما اسم الكاتب تيكون ماشي ابخي، تيكون هو الاولاني. تلفتيني. تيكون هو الاولاني، اسم الكاتب تيكون هو الاولاني، عاد كيتبعوا اسم الكتاب. داكوغ. نمشيو دابا للسؤال رقم 4 ياك لا 3. نمشيو للسؤال رقم 3. شنو فيه؟ قال لك relever dans le texte deux termes appartenant au champ lexical de la tristesse. قال لك شوفوا الاسئله كيفاش كيطرحوا، راه في الاخر نفس الجواب. داك النهار شفنا relever لي مو، دابا غنشوفوا لي تيرم بحال لي تيرم بحال لي مو. قال لك عطاني جوج الكلمات عندهم علاقه بالحق الدلاله ديال لا تريستيس. شنو هي لا تريستيس؟ عقلوا لها مزيان، لا تريستيس هي الحزن. الحزن. انا غنجبد كاع لي تيرم اللي كاينين، ولكن نتوما في الامتحان الموحد كتجبدوا جوج، داكشي اللي طلبوا لكم حطوا عليهم. الوغ لا تريستيس غتكتبوا نتوما مثلا في ورقه التحيه كتكتبوا لا تريستيس هكا، كتكتبوها هي اللي مطلوبه منكم، وكديروا جوج ديال النقط باش تجبدوا باش تجبدوا لي مو ديالها. الوغ كاينين بزاف، انا غنجبدهم كاملهم باش ما ربما اللي عنده شهاده صحيح من هذوك راه سميتو راه كيجبدها. الوغ عندنا هنايا في لا بروميير فراز عندنا لارم، الدموع كيبينوا على الحزن واخا كيبينوا على الفرحه، ولكن هنايا بالنسبه للتكست الدموع. كاينه كذلك بلوغي يبكي او بكى. داكوغ. حتى هذه عندها علاقه بلا تريستيس. كاينه اتخني لا شنو غادي يقول لك عنقتو، راه الحزن لا ماشي الحزن، لا ممكن نعنق شي واحد بالغضب او طلع لي الدم منه، نقدر نعنقو مثلا بغيت نضربو، نقدر فرحان بغيت نعنقو. الوغ لا ما غاديش نقبل، ما صحيحاش. كاينه سونغلوتي شو تيبكي واحد الحرقه حتى هي فيها الحزن. داكوغ. كاينه كذلك douloureusement بحرقه جايه من لا دولور، douloureusement. كاينه كذلك الوغ douloureusement. كاينه المهم حنا راه غادي هذاك نو بلور ما بقاش تعاودوها، راه غير مره واحده اللي غديروها. je m'éloignais presque mes sœurs mes frères mon frère m'avait rapidement rejoint comme سميتو حد بالك هذا ديال لابيل sans courage je sanglotais éperdument là. alors كاينه عاوتاني لا بين، كاينه ديال لا بين جو كخوا لقيتها هنايا ها هي. je n'ai beaucoup باتي هي ça voilà. je ne veux pas seul ta mère a beaucoup de peine. la peine هو الحزن. الوغ حتى هي غادي نديروها. الوغ لا بين هو الحزن. صافي هادو هما الكلمات اللي كاينين في التكست، من غيرهم لا. نمشيو دابا نشوفوا السؤال رقم 4. السؤال رقم 4 قال لك relier les deux phrases suivantes de manière à exprimer la concession avec bien que. ردوا لها البال avec bien que. قال لك ربط هاد جوج الجمل هادو اللي عندنا هنايا بالاكسبرسيون bien que exprime la concession. وفين كتكون bien que كتكون في راس الجمله. اذا اول حاجه غادي نكتبها بعدا هو الاول، عاد نكتب الجمله هادي بلا ما نقلب. واش كما قلت لكم داك المره اللي عقلتو قلت لكم الدرس ديال لا كونسيسيون يعني فيه تناقض ضد بين جمله وجمله. الجمل بجوج فيهم لا كونسيسيون، ما يمكنش نقولوا هذه بحال لا كوز نقلبوا على لا كونسيسيون فين كاينه. لا، في هذا الدرس هذا ما نقلبوش على لا كونسيسيون، حنا كنستعملوا لي زيكسبرسيون اللي كيعطيونا هما. الا هما قالوا لي غولي لي دو فراز بار
اون اكسبرسيون دو كونسيسيون من اختيار ديالي. اشنو قلت لكم داك النهار؟ قلت لكم اللي تيكونوا ساهلين هما مي اور بورتون سوبوندون نيوموان توتفوا. ديروهم في الوسط وغاديو ديروهم في وسط هاد النقطه اللي كاينه من بعد سيفير، حيدوها وديروا بلاصتها مي اور. ولكن المشكل هو ان في هاد الجمله هما اللي فرضوا عليك تستعمل بيان كو. اذا من فرضوا عليك تستعمل بيان كو راه فيها قلب، يعني ماذا؟ بيان كو اول حاجه انت كتكون عارف بانها اون اكسبرسيون اللي كنستعملوها في راس الجمله، وغادي دير بيان كو في راس الجمله، داكوغ، وغادي تتبع ليها الجمله الاولانيه، ما غاديش تبدل حتى شي حاجه، وغتقول بيان كو لو ريغلومون، لو ريغلومون، بيان كو لو ريغلومون. لو ريغلومون اش تبع لو فيرب اتر مصرف هنا في لانديكاتيف. اذا او بيان كو اش كتعرفوا نتوما عليها؟ لو فيرب اللي غيتبعها خاصو يتصرف في لو سوبجونكتيف. اذا انا خصني نكون حافظ لو فيرب اتر في لو سوبجونكتيف، وغيتبدل لو طون، ما غيبقاش هو هنايا، وغادي نقولوا بيان كو لو ريغلومون سوا على فانتي. ردوا البال كاين اللي تكون حافظو وكيحط لنا سوا افيك اس، ما كنقبلوهاش، كتكون خاطئه، حيت الكونجيغاسيون بحال 1 زائد 1 تساوي 2. الوغ بيان كو لو ريغلومون سوا سيفير، وغادي ندير فاصله ونكمل الاخرى عاديه. لونفون، l'enfant se plaît, l'enfant se plaît beaucoup au collège. collège ولا collègue؟ collège، وي فوالا صافي. الوغ دائما ردوا البال، راه منين هما كيحطوا لكم واحد اكسبرسيون الا فيها شي قالب تمايا، بيان كو اول حاجه كتكون في راس الجمله، لو فيرب اللي غيتبعها غنصرفو في لو سوبجونكتيف، داكوغ. واش كاين شي سؤال هنايا على هاد القضيه هادي؟ واستاذه علاش درنا سوا؟ علاش بنتي درنا سوا؟ حيت ضروري ديروا سوا. محمد بلوتو اير ترحيب فاطمه الزهراء وفي توكل على الله. ضروري لو فيرب راه سوا. شكون هو سوا؟ راه هو لو فيرب اتر، راه كان تما مصرف في لو بريزون دو لانديكاتيف، وحنا حيدناه ورديناه في لو سوبجونكتيف، ماشي جينا وستينا. راه لو فيرب سوا انتبهوا، راه سوا سي لو فيرب اتر مصرف في لو سوبجونكتيف بريزون، صافي. بتزز منا خصنا نبدلو لي لو طون ديالو. مثلا كان بلاصه اتر كان مثلا لو فيرب فينيغ، راه غتقولوا فينيس، لو فيرب خاصو يتصرف، صافي. علاش درنا سوا؟ حيت بيان كو كتفرض عليا نصرف لو فيرب في لو بريزون، باردون، في لو سوبجونكتيف، وصرفتو في لو سوبجونكتيف، داكوغ. ناقص لي نشوف بزاف. الوغ بنتي ما عندي ما ندير لك، تسمحي لي، غادي خصك ندير راسي بحالي، هذا هو الحل، حيت دايره الفلاش دايره كلشي، يعني باش على الاقل تبان لكم السبوره مزيان. بوتيتر لا كونيكسيون عندك فيها مشكل، بوتيتر محاش يكونوا عينيك اللي فيهم المشكل. دابا نشوفوا لا كيسيون 5. La question 5 عندنا quand l'enfant est revenu chez lui pendant les vacances, sa mère remarque qu'il est devenu maigre. قال لك منين جا هاد الولد لدارهم، رجع لدارهم في اثناء العطله المدرسيه، sa mère remarque، امو كتلاحظ عليه qu'il est devenu maigre، بانه ولا ضعيف في البنيه ديالو. شنو طلب منكم؟ الام زعما elle émet une hypothèse pour expliquer ce fait، كتعطيك واحد الفرضيه باش كتشرح داكشي اللي وقع لولدها. كو ديغاتيل؟ اول حاجه كيف ما قلت لكم هنا عندنا الدرس ديال لا غيزوني ا بارتير دون هيبوتيز اللي كنستعملو في مثلا دونك الوغ. شنو غنديرو؟ اول حاجه الفكره راه عندنا، فين هي الفكره اللي هي il est devenu maigre. شكون هو اللي devenu maigre؟ هو لونفون. حنا غنبدلو شويه في الجمله، وغادي نكتب مثلا هنايا غادي ندير الفكره الاولى مون فيس، هي كتهضر على ولدها، غادي نقولوا ابني مون فيس، الفكره كاينه est devenu maigre. ممكن نتوما الا درتوش مون فيس، الا درتو غير الا، المهم نتوما الجمله الا خفتو، الا ما عرفتوش ليها هذيك الجمله اللي كتبع غومارك كيل، الا درتوها صحيح، الا درتوها غير هي بوحدها صحيحه. il est devenu maigre الا درتوها بوحدها راه صحيحه. انا غير بلاصه il درت مون فيس est devenu maigre، وهنا غادي ندير ليبوتيز ديالي. دونك ماشي ليبوتيز يا ربي، الاستنتاج ها هو ليبوتيز.
كاين فيكم اللي يقدر راه ممكن ديري مثلا si mon fils est devenu maigre ونحيدو دونك بحال هكا si mon fils est devenu maigre il ne mange دابا نعطي لكم دابا نقول لكم alors mon fils est devenu maigre هنا غنقولوا علاش الابن تاعها ما كياكلش مزيان. هذه الفرضيه الاستنتاج اللي غدير هي ملي قالت دونك يعني غتستنتج ولدي ضعيف اذا ما كياكلش مزيان غتقول دونك il ne mange pas bien il ne mange pas bien d'accord. هذه هي الفكره الاولى اللي نقدروا نديروه. ونقدروا نديروا جواب اخر نقدروا نديروا مثلا سي راه حتى لي بوتيس كنستعملوا فيها حتى سي وسي وكنشدوا دوك القواعد. سي mon fils est devenu maigre si mon fils est devenu maigre ونكمل بنفس الفكره ولكن ما غاديش ندير دونك حيت سي ما كنديرش معاه دونك وغادي ندير il ولكن اش غادي ندير غنشوف لو فيرب ونحضر القاعده نتبع سي نشوف لو فيرب ديال سي هو est devenu وهذا لو devenu c'est le passé composé اذا لو فيرب اللي غنصرفو لو فيرب manger فاش غنصرفو حتى هو في le passé composé وغادي نقول si mon fils est devenu maigre donc il n'a pas bien mangé d'accord. في حاله نتوما خفتوا ولا تغلطوا في لا كونجوغاسيون بارك عليكم غير هادي ديروا هادي تبعوا ليها الفرضيه ديالكم او بلوتو ماشي الفرضيه الاستنتاج ديالكم حيت الفرضيه اللي كتكون هي الاولانيه داكوغ. نشوفوا دابا لا كيسيون 6 لا كيسيون 6 شنو نطلب في لا كيسيون 6 قال لك compléter les pointillés par ou et donc mais car هذا فيهم هادو ce sont des conjonctions de coordination. alors là كاينه في الاولانيه l'enfant عندنا l'enfant عندنا sa mère عندنا كذلك pleure. هنايا خاصكم تردوا البال لي زعما تفهموا الجمله. هنا اش غادي سامبلومون l'enfant وغادي نديرو l'enfant et sa mère pleure يعني هو الام ديالو كيبكيو. علاش غادي نديرو هنايا عندنا car d'accord ils vont se séparer. صافي جيسبر انكم يكون عندكم الاجوبه صحيحه. وفي راه كاميرا ديال التليفون ديالك نتيا داكوغ. alors mon fils est devenu maigre donc il reste toujours نو هنايا بالنسبه للمتفائله بالله ماشي حيت يجلس بوحدو تو سامبلومون غتقولي دونك كيف ما قلنا حنايا علاش ولدي بوحدو زعما علاش ولدي ضعيف في البنيه. نورمالمون مثلا ملي كتلقاي شي واحد في الزنقه تيقول لك هذا الوليد ضعيف كتشوفي كاع كتعرفي كتقولي مسكين هذا الوليد ضعيف محال واش تياكل. اذا الاستنتاج اللي غادي نقولوه بالنسبه للبنيه الضعيفه هو الماكله هو نقص في الماكله داكا. كيستيون 5 مال كيستيون 5 مالو ياسمين امين. alors تشتا تخلي لي التعليق داكا. دابا نمشيو ندوزو لا برودكسيون اكريت نمشيو ندوزو ليكريتور. جيسبر انكم تكونوا نقلتو. alors l'écriture رقم 3 alors قال لك اسيدي c'est pour la première fois de ta vie قال لك هذه اول مره في حياتك que tu quittes tes parents انك كتخلي والديك كتفرق معاهم كتمشي كتخليهم. عطاو جوج ديال لي بوين tu pars pour un mois de vacances. هنا قال لك مشيتي على قبل واحد الشهر ديال العطله ماشي حتى غتمشي بمره. loin de يعني بعيد عليهم. raconte ce départ عاود لينا على هاد الرحله او هاد الرحيل كيفاش وقع en décrivant tes sentiments وانت كتوصف الاحساس ديالك داكوغ. alors انا بديت النص ديالي باش نبين بانه العطله يعني ملي كنقولوا العطله كونوا شويه ذكيين. العطله اللي كتكون طويله هي العطله ديال الصيفيه ما يمكنش تقول لي ان برانطون ما تقولش لي في عطله الربيع او عطله الشتاء. اذا غنمشيو مباشره للفصل الصيف وغادي نقول سيتي ان جور ديتي يعني كان يوما من فصل الفصل يا ربي فصل الصيف. وغادي ندير انا كنوصف داك النهار كيفاش كان. il faisait une chaleur infernale يعني كانت حرارة جهنمية
كانت واحد الحراره جهنميه. داكوغ. هنا واحد التوصف شويه لاتموسفير داك النهار كيفاش كان الجو. وهنا غنمشي نهضر على راسي. انا فين كنت؟ جيتي dans ma chambre en train. انتبهوا للان تران هادي راه الاغلبيه الساحقه كيجمعوها، ما تتجمعش. عقلوا على التران اون تران مفروقه، يعني كنت في غرفتي، يعني اشنو كندير هنايا؟ وانا اجمع حقيبتي اون تران دو بريباري ما فاليز، يعني كنت في طور استعداد او تجهيز سميتها الباليزات ديال دو بريباري ما فاليز. هنا غادي يبان لنا علاش de préparer ma valise pour passer un mois، يعني باش ندوز واحد الشهر. un mois de quoi؟ un mois de vacances، يعني واحد الشهر ديال العطله. عقلوا هاد موا هادي اغلبيه كيحطوا لها ديك اس، راه موا الا ما كانت فيهاش اس هي انا. الوغ لا، pour passer un mois de vacances ونقولوا فين؟ chez mon oncle، يعني عند عمي او خالي. chez mon oncle. d'accord. نعاودها. c'était un jour d'été، كان يوما من فصل الصيف. il faisait une chaleur infernale، كانت هناك حرارة جهنمية. j'étais dans ma chambre، كنت في غرفتي en train de préparer ma valise، في طور زعما préparer، يعني المهم يسمحوا لي العربية ديالي préparer يعني كنوجد لا فاليز ديالي، يعني الحقيبة pour passer un mois de vacances، باش ندوز واحد الشهر ديال العطلة عند خالي او عمي. هاد اونكل كنقصدوا بها الخال او العم. غنعاود نمسح من الفوق. جيسبر انكم تكونوا كتنقلوا معايا. الوغ هنا غادي ندوز الاحساس الاول اللي عندي. جافي دي سنتيمون ميلونجي، يعني كان عندي، استعملت انا لامبارفي حيت كنوصف احساسي. جافي دي سنتيمون يعني كانوا هناك احاسيس مختلطه. j'avais des sentiments mélangés. mélangés هي مختلطة. كانت هناك أحاسيس مختلطة. j'avais des sentiments mélangés entre ماذا؟ بين entre la joie et la tristesse. la tristesse. كانت هناك أحاسيس أو أحاسيس مختلطة بين الفرح والحزن. داكوغ. فوالا. الوغ نكمل بالاحمر حيت جاني بحال ولا كي سميتو. علاش كانوا عندي الاحاسيس ديال الفرح وديال الحزن؟ كار لان اول حاجه راه عطله هذيك، يعني خصني نكون فرحانه نورمالمون، ولكن انا راه بغيت نمشي اول مره. هو دابا غيفسر لنا علاش كانوا الاحاسيس المختلطه. كار سي لا بروميير فوا. انا استعنت بهاد الجمله هذه من السؤال اللي عطاوكم. كار سي لا بروميير فوا de ma vie. la première fois هما قالوا de ta vie، انا قلت de ma vie. c'est la première fois de ma vie، يعني كانت اول مره في الحياه ديالي. car c'est la première fois de ma vie. d'accord. D'accord, c'est la première que je quitte mes parents. la première fois de ma vie que je quitte mes parents، يعني كانت هذه اول مره في حياتي اللي كنتفرق فيها مع والديا. داكوغ. لوغسكو هنا غنبدا الاحداث ديالي. لوغسكو حين lorsque j'ai descendu حين انزلت lorsque j'ai descendu ma valise. lorsque j'ai descendu ma valise يعني منين نزلت لا فاليز ديالي. lorsque j'ai descendu. دابا هاد الفيرب descendre راه كيتصرف بافوار ولا اتر. الا انا اللي هبط من الدروج ما غاديش نقول جي descendu، غنقول جو سوي descendu. ولكن انا هبطت الباليزه، انا غنقول جي descendu. lorsque j'ai descendu ma valise virgule. d'accord. j'ai trouvé ma mère. j'ai trouvé ma mère
m'attendez. M'attendez. J'ai trouvé ma mère m'attendait. يعني منين هبطت الباليزه ديالي لقيت الام ديالي تنتظرني. m'attendait فين؟ au seuil de يعني على عتبة au seuil de la porte de la maison. يعني كانت تنتظرني على عتبة الباب ديال الدار. يعني حيت هذيك الساعه بغيت نخرج بحال هادشي. au seuil de la porte de la maison. d'accord, avec un sourire يعني بواحد الابتسامه. avec un sourire يعني ابتسامه كي هاد الابتسامه هادي ماذا تخبئ؟ avec un sourire qui cachait راه ممكن تستعملوا من التكست بعض الكلمات. son angoisse ولا sa peine. son angoisse avec A. son angoisse يعني كانت تنتظرني على عتبة المنزل بواحد الابتسامة التي تخبئ وراءها حزن كبير. l'angoisse هو الحزن الكبير. alors son angoisse point. à ce moment-là في تلك اللحظة. à ce moment-là في تلك اللحظة اشنو درت انايا؟ فين هي هادي؟ à ce moment-là j'ai ressenti احسست. j'ai ressenti comme si une grosse pierre pesait. هذه جمله كلها بغيت ما تقدروش تحفظوها. كتعبر على الحزن. هذه الجمله هذه اللي غادي كتبت كتعبر على الحزن. انا غنشرحها لكم. comme si une grosse pierre qui pesait sur mon cœur. قال لك اسيدي اسمو في ديك اللحظه ملي شفت الام ديالي وكنحس بانها حزينه. انا في ديك اللحظه جي ريسونتي احسستو كوم سي اون غروس بيير كأن حجره كبيره بيزي سور مون كور يعني كتعسف ليا على القلب ديالي. داكور يعني اشنو معنى هاد الجمله هادي؟ معناتها انه كنحس بواحد الحزن عميق جدا. الوغ مي لارم انا كنتبع التكست بلوتو السؤال الاحساس ديالي. مي لارم coulaient. Mes larmes coulaient sans cesse comme une fontaine. يعني ماذا؟ يعني دموعي انهمرت بدون توقف كالنافورة. بحال ديك النافورة اللي كيخرجوا منها الخصة اللي كيخرجوا منها الماء. يعني بزاف بقيت نبكي بزاف. comme une fontaine même si مع أنني أعرف جيدا même si je savais bien دابا نشرحها لكم. même si je savais bien que ce départ n'était que pour les vacances. قلت اسيدي دموعي تنهمر بدون توقف كالنافورة مع أنني أعرف جيدا بأن هذا الرحيل ليس فقط إلا عطلة. يعني غير باش ندوز العطلة. يعني واخا ذلك غير باش ندوز العطلة. إما نقول ce départ n'était que pour les vacances ولا que pour passer les vacances. وغادي نمشي نكمل التكست ديالي. داكوغ حيت ما خصكمش تكتبوا بزاف. الا ما كنت انا اصلا كتبت لكم هادشي بزاف. انا راه جيت قبيله ديال البارح بقيت نكتب les vacances صافي. و avant de sortir وغادي نكمل avant de sortir يعني قبل ما نخرج avant من باب ديال الدار.
avant de sortir قبل ما نخرج اش درت avant de sortir de la maison avant de sortir de la maison qu'est-ce que j'ai fait اش درت انايا ma mère m'a pris dans ses bras الام ديالي ma mère m'a pris dans ses bras يعني امي بحال كنقول حنايا يعني قالتني pardon dans ses ma mère m'a pris dans ses bras en me serrant intensément en pleurant ما معناها يعني قبل ما نخرج من الدار ما مير ما بري دون سي بغا يعني شداتني في يدي في الذراعان ديالها وعنقاتني بزاف زيرات عليا بزاف بشده انتونسيمون اون بلورون وهي تبكي داكوغ اش درت انايا جي ريزيستي ا سي لارم يعني انا اش درت قاومت الدموع ديالها نشوف واش كتبان لكم هذيك الكتبه صافي سالا الو جي ريزيستي ا سي لارم هنا كما قلت لكم اي جو لوي دي اشنو كتبت داك النهار قلت لكم عقلوا دائما في اي تكست كيف ما كانت ديروا فيها واحد الجمله على الاقل كنهضروا فيها فتسمى ديسكور ديريكت من الاحسن على حسب الوضعيه ولكن اغلبيه الاوقات من الاحسن تجيبوها جو لوي دي وقلت لها انا درت هذه غير باش نبين لكم بان التكست ناراتيف خاصكم يكون فيها السرد كتير وشويه د الوصف وواحد الجمله شو تيقولها شو كيهضر في وسط الحوار في وسط النص جي دي مامون وانا نقول لها مامون ne pleure pas sois forte d'accord اش قلت لها ماما ما تبكيش سوا فورت يعني كوني قويه داكور فوالا هادي لا بارول ديال لو ناراتور صافي سوا فورت وغادي نمشي وغادي نكتب جو سوي سورتي انا كندير انا لاحظتوا راه كندير دابا كنستعمل المذكر في الانشاء تاعي بالنسبه للبنات راه غادي يقولوا في الخط جو سوي سورتي اون كورون يعني مشيت كنجري خرجت من الدار وانا كنجري اون كورون يعني ما نقدرش باقي نشوف داك الجو سون que personne voit mes larmes يعني حتى هو كان تيبكي وما بغاش نموت تشوف الدموع ديالو الوغ بين راسو قوي قدامها ولكن نخرج كيجري باش تحت قال لك خرجت كنجري باش تحت بدون ان لا احد يرى que personne voit mes larmes لا احد يرى دموعي d'accord et alors je suis sortie en courant sans que personne voit mes larmes et monté ولا et monté donc على حسب حيت كاينه سوي ما كاينش نعاودوها خليوها ماشي مشكل et suis monté انا ما عاودتش لو جو حيت ديجا كاينه بلا ما نعاودها جوج مرات et suis monté dans le taxi وطلعت في الطاكسي انا راه ما بينش الاب علاش حيت جيت نبين الاب غتكون التكست طويله بحال التكست اللي تكون في المنطلق اللهم نحبسوا نموت الطاكسي حسن نشوفوا نقولوا ما تعرف حنا الاب نخليو المره الجايه غنقول لكم قصه فيها الاب سوي مونتي دون لو تاكسي بوغ الي ا لا غار بالنسبه للبنات مونتي الا كنتو البنات غيديروا فيها او اكسون غيضيفوا او حيت البنات امانه كنهضر بالدري الوغ بوغ الي ا لا غار صافي الوغ قلت ليها ماما ما تبكيش كوني قويه جو سوي سورتي اون كورون يعني خرجت وانا كنجري سون كو بيرسون بدون ان لا شخص يرى دموعي اي سوي مونتي وطلعت يعني المهم صعدت الى الطاكسي بوغ الي ا لا غار باش نمشي لاكار
وصلينا في الامتحان الاول الثاني الجهوي. جيسبر انك انكم بلوتو ماشي انكم تكونوا فهمتوا شنو درت. شي حل باش عبد الله باش تجيب نقطه في الجهوي ما تضروش، هو انك تحاول بعدا النص بعدا لي تكست اللي كنكتب معكم دابا انا من الاحسن انكم تحفظوهم، من الاحسن انكم تحفظوهم، لانه هذا هو الحل. هي باش يكون عندكم داك الباجاج. كي تيقول لي لا استاذه راه ما يمكنش نحفظوهم، راه ما عندناش كيفاش نديرو، راه ممكن ما يتحط ليناش نفس الانشاء. انتبهوا معايا مزيان، راه ماشي بالضروره نحط لكم نفس الوضعيه، راه ممكن وضعيه وحده وضعيه نقدر ناخذ مثلا الا حفظت هذا الانشاء وهذا الانشاء وهذا الانشاء، راه غادي نمشي دماغي عامر بالتعابير وبالكلمات. يعني كونوا على يقين، ما داكشي ما غاديش يضيع عليكم، غيبقى في دماغكم. منين يحطوا لك النص نشوف استاذ الا بغى يتساعد معايا غيشرح ليا مثلا السؤال ديال الانشاء بالعربيه، غادي انا ديك الساعه غنلقى راسي بلا ما نشعر عندي بزاف الكلمات وغنبدا نحط في الوسخ وغنبقى انا نتفنن في التكست ديالي. داكوغ، هذا هو الحل ديروا في الانشاء. لانه علاش؟ لانه الا جينا نعولوا عليكم نتوما باش تصاوبوا الانشاء منكم من راسكم ما يمكنش، لانه ماشي غير نتوما راه جميع التلاميذ، لانه ما كاينش المطالعه، ما كطالعوا ما حتى شي حاجه. كيفاش غيكون هذا الرصيد اللغوي؟ ما غيكونش عندكم. الحل الوحيد انا شي مجربه مع تلاميذي صراحه وكيعطي الاكل ديالو، على الاقل ديك المقدمه كتلقاو ما تقولوا، على الاقل يعطيك الحزن تعرف ما تعبر بالحزن، الفرح تعرف ما تقول فيه. يعني ما غاديش تخرجوا من ديك الانشاء خاوي الوفاض، ضروري ما غتكونوا كتبتوا شي حاجه. وبالنسبه للجهوي الكونجيغاسيون كيف ما قلت لكم خصكم تكونوا عارفينه. وبالنسبه للدروس اللي ما كانش معنا في الدروس ما كانش معنا في الجروب الواتساب،